دائما تشوف اكو ناس مقربة الك، تحسهم يعني محيطك، فتلقى عندهم ولد او شيء، فهذول الولد طالعين عن الطريق، فانت خلينا نقول نظيف، لازم روحك قوة خلينا نقول من هاي الدنيا ومن مآربها ومن سوءها، لازم نفسك. فاكو ناس تبغض فتدمرك، تدمرك جسديا، نفسيا، تروح بيك بغير سوالف، شعوذه والعياذ بالله، وهواي سوالف، تمام؟ فدائما يضوجون، فهم دائما تلقاهم مقربين، لان الغريب ما عنده شيء وياه. دائما هاي خذ قاعده، اللي ياذيك القريب، البعيد ما نهائيا ما عنده شيء وياه. فدائما المحيط مالك المحيط، فكون حذر من عنده، دائما دائما حذر. فهاي رسالة بسيطه. قطع صلة الرحم هم اللي بدوا بيها، كلمة بخت هاي ولازم احكيها. خايب احنا اخلاق عندنا تشرف، جابوك يلي تصافع عدو تريد تقضيها. ما متوازي اقول لك روح منها بعيد، الزلم بس بالمواقف ينعرف راعيها.